هاي جايز، فيديو النهارده هيكون عن هاخدكم روتين يومي متعب زائد هذاكر ان شاء الله. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك سبسكرايب كومنت وشير واشعارات، ويلا نبدا. لو حسيت ان صوتي تعبان فهو فعلا تعبان. انا كنت عايزه انا يوم السبت كنت بصور لكم فيديو ان انا عايزه اذاكر 12 ساعه. للاسف ما كملتوش لاسباب تافهه وغبيه جدا، بس يعني اتضايقت. كنت هكمله لكم امبارح، بس امبارح برضو ما عرفتش اكمله عشان الصبح صحيت متاخر زي دلوقتي كده، اللي هو الساعه 11:30 او صحيت من الساعه 10:30 عامه. صحيت رحت معاهم المستشفى، بعد كده رحنا السوبر ماركت. وما بالكم بقى بالسوبر ماركت واشترينا شويه حاجات كتير، قبل ما جينا هنا واتلعبنت كانت الساعه، ما اتلعبنتش قوي يعني، قبل ما ظبطنا الدنيا كانت الساعه 7 وانا ميعاد نومي الساعه 8 10. ففي الكام ساعه دول سمعت طشة من محاضرة الانجليش، شوية من محاضرة الانجليش، بعد كده ما عملتش اي حاجة، نمت. فدلوقتي قررت اذاكر 8 ساعات، وال8 ساعات دول لازم يتذاكروا. ليه بقى؟ عشان انا عندي درس رياضة وده باجي منه الساعة 11 بالليل، اللي هو نعم ايه ايوه، انا يوم الاثنين اللي فات واصله البيت الساعة 11 بالليل، فاللي هو بجد بشع. احنا بننزل من البيت 7 بنطلع 11. وكمان في الجدول بتاعي عندي كيمياء، فكيمياء ورياضة النهاردة عليا. المفروض الرياضة انا ذاكرتها مع المستر يعني، واحنا في الحصة ثانية هوريكم. وانا في الحصة كنت بكتب وراه، تمام، فدي بالنسبة لي مذاكرة. بس برضو هكتب اللي في السبورة في الكشكول بتاعي، او ممكن انقل اللي هنا تمام. وكمان عندي الكيمياء انا بدأت المحاضرة الثالثة. هو ايوه انا متأخرة جدا للأسف، بس مش عارفة يعني احاول الم. انا في حاجات يعني شوية، وفي حاجات بصراحة ضايعة مني خالص. بس الكيمياء انا في المحاضرة الثالثة عايزة اخلصها وابدأ الرابعة، عشان هو نزل التامنة، المفروض هينزلها النهاردة بس بينزلها بالليل على الساعة 8 9 10 كده. فاللي هي لحد دلوقتي المحاضرة السابعة او الستة تقريبا نازلة على المنصة دلوقتي، تمام. يعني عايزه ابدا عشان اخلص وعشان نخلص وعشان انا بموت يعني، باين على صوتي طبعا. بس قبل كده يعني قبل ما نبدا عايزه اوريكم الحاجات اللي اشتريناها او اللي انا اشتريتها لشعري او لينا بشكل عام. فيلا بينا. اول حاجه الشامبو بتاعنا كان خلص، فجبت شامبو سانسلك. احنا دايما بنجيب الاسود بس ما لقيناش اسود الحجم الكبير، عشان ده اكتر حاجه بتقعد معانا يعني، فجبنا البينك عادي مش هتفرق اسود من بينك. بعد كده جبت حاجه يا جماعه بلف بدوخ عليها، وهو بلسم كرياتين. ده اكتر حاجه بتنفع مع شعري، اكتر بلسم عامه. وجبت الليف ان بتاع ايفا. ده ليه قصه انا اصلا رايحه على اساس الشكل القديم بتاعه اللي لونه بينك ده، وليه هنا خط ازرق، ولقيت دوت ومش فاهمه ده هو ولا مش هو، بس يعني ده الليف ان. وبما ان في ليف ان ما جبت الجل، مش عارفه ليه ما جبت الجل، مع ان كان في فرصه قدامي ان انا اجيب جل، بس ما جبت الجل، مش بحط جل اصلا. جبنا كمان سيرم بوبانا. احنا المره اللي فاتت جبنا نوع اسمه بلوب، كان حلو قوي خطير، بس مش عارفه ليه ما جبناهوش برضه. انا جبت ده عشان بينفع مع شعري، ده تقيل شويه بيهد الهيشان وفي نفس الوقت بيخلي شعري حلو، فجبت ده. لكن هما بينفع معاهم نوع تاني، فانا جبت لنفسي. وجبنا الحجم الكبير من كريم جليسيد. ده شفت عنه ريفيوز كتيره قوي حلوه، وماما بتستخدمه بتقول ان هو برده حلو، فجبنا الكبير وانا هستخدمه مع ماما اكيد. واكتر حاجه واهم حاجه رحت عشانها اصلا، وهي ازازه الميه. دي كبيره قوي، انتوا عارفين دي كام ملي؟ 1200 مللي. انا اتمنى يبقى واضح عندكم، بس دي 1200 مللي. انا جبتها عشان احطها على المكتب، لان طبعا مستحيل اخد دي كلها على ظهري كده. وريتكم اشترياتي، حكيت لكم عن احلامي اللي عايزه احققها في اليوم. فدلوقتي هروح اصلي وهكتب التودو ليست، بعد كده نرجع نذاكر. واول حاجه هبدا بيها وهي الكيمياء، عشان حاسه بصراحه ان محاضره الكيمياء صغيره، هي مش كبيره. يلا بينا. فيا جماعه راجعه لكم بعد ساعه ونص. الموبايل الشبكة بتاعته ولا راضية تتصل، ولا شبكة الموبايلات راضية تتصل. ولما افتح اي شبكة تانية من الموبايلات بتاعت مثلا مارينا او ماما او بابا، مفيش حاجة بتفتح. فانا هعمل ايه؟ بابا قال لي اقفلي الموبايل فترة كويسة، بعد كده افتحيه ان شاء الله هتشتغل. فانا هبدأ دلوقتي اذاكر رياضة، احل الواجب، اعمل كل حاجة. انا مش عارف اعد للاسف الساعات، بس يعني احاول افتح على تليفون ماما مارينا التابلت او اي حاجه. المهم ان انا
اذاكر عشان بجد اتضايقت قوي، حسيت ان اليوم ضاع وخلاص مش هذاكر. انا كده بس قلت بيحصل كتير يعني، هو انا اول موبايل يحصل فيه كده ولا لا؟ بس عامه دلوقتي هبدا اذاكر الرياضه، مش هكتبها عشان زي ما قلت الموبايل هيبقى مقفول. بس يعني بجد متضايقه قوي، الموبايل عصبني، افتح من هنا مش راضي يجي من هنا، اجيبه من هنا مش راضي يجي من هنا، تخلف عبث. فهروح اذاكر رياضه وارجع لكم. انا الرياضه هذاكرها واحل عليها او هراجعها واحل عليها. الحل مش كتير، يا دوبك هما كام، استنى اشوفهم كام صفحه عشان بفتيس، 5 صفح بس. فيعني ان شاء الله هقدر احلهم، معرف احلهم كلهم من غير ما اقع عشان ما يجيليش اغماء بصراحه. وانتوا قولولي، هل الشبكه بتاعت موبايلاتكم بيحصل فيها كده ولا لا؟ عشان انا الموبايل لما كان جديد، يعني هو دلوقتي هيكمل تقريبا شهر، تمام، كمان كام يوم هيكمل شهر. الموبايل لسه جديد، فالمفروض ما يحصلش حاجه زي كده. ولحد امبارح الشبكه كانت حلوه لحد الصبح، اول ما قلت هذاكر الشبكه وقعت باظت. فهروح اذاكر رياضه وارجع لكم عشان غيرت كتير قوي وده ضيع وقت اكتر. باي. بعد نص ساعه مذاكره عملت لي كوبايه قهوه، ودلوقتي انا بحل، وصلت لحد سؤال 5، هكمل دلوقتي. حلو يا جماعة، جايه لكم بعد 3 ساعات مذاكرة. عملت فيهم ايه؟ اولا وسط ال3 ساعات كده تقريبا، يعني بعد ساعتين الا عملت لمارتينا هي واصحابها ابحاث عشان عندهم مدرسة. انا مش بروح اوكي، بس هما بيروحوا. انا اعتزلت المدرسة، يعني انا مش فاهمة ايه السبب، بس انا اعتزلت المدرسة، تمام. وذاكرت الملزمة بتاعة المستر وحليت الواجب هوريهولكم، تمام. باين عندكم؟ عامة انا حل ال5 صفح اللي المستر قال عليهم. دلوقتي الساعة 6 الا، انزل في وقت ضاع منك، في وقت يعني مش هكذب. فعامة انا دلوقتي هبدأ اجهز عشان اروح الدرس. دلوقتي الساعة 6:20. فيا جماعة انا اهو جهزت. فدلوقتي هاخد الكتاب والكشكول، واكيد يعني البورد عشان بكتب عليها والبتاع دي، هحطهم في الشنطة ويلا بينا ننزل. مش عايزة اروح، بنتظر الامتحان. الامتحان بالنسبه لي مش جايبها فيا جماعه انا لسه جايه من الدرس الساعه 10:30، لقيتهم عاملين بسبوسه. اكيد هم اكلوا منها، فيلا اوريكم البسبوسه اللي عملتها الاستاذه مارينا. طعمها احلى من وشها بكتير. مارينا بتقول طعمها احسن من شكلها بكتير. اوكي، ممكن تاخدي حته وتجيبي. اوكي. فيا جماعه الحمد لله ظبطت الشبكه بتاعه الموبايل واشتغلت، والحمد لله دلوقتي الساعه 1. المفروض هنقعد انا ومارينا دلوقتي ساعتين جد نذاكرهم، نخلص محاضره وننام. انا مخلصه يا حبيبتي. هي مخلصه دوبك، هتخلص باقي المحاضره يعني، فاهمين؟ فاضل 12 دقيقه واقعد احل عليها شويه. 12 دقيقه رياضه شويه. 12 دقيقه وتحل رياضه وهتحل كيمياء، صح؟ كيمياء ولا فيزياء؟ بس حديثه عايزه الحرق بجد. الناس وحشينك، تعالي. الناس وحشني، انا وحشني، انا تعب. وحشت الناس. فيا جماعه خلصنا اول 3 نقط عندنا الحمد لله. فانا عايزه اعمل دول في ساعتين بجاحه، مش عايزه اقول لكم يعني. المنصه تنزل بس وهبدا اسمع فيديو الشرح. فيلا بينا، اهدوا. فيا جماعه دي المحاضره الثالثه اهو، بشغل الفيديو بس النت على تليفون مارينا معاق، والتليفون مارينا كله اعاقه ذهنيه متخلفه. واخيرا يا جماعه
انا سمعت اول حاجة، سمع في الشرح وسمع في الوريد في الأوضة عندنا. بعد كده جيت عند مارينا، حليت الواجب وحليت الامتحان. قعدت كام ساعة يا انجي؟ انا محسبتش غير بس يا دوبك التلات ساعات اللي قبل الدرس اللي حليت فيهم دول بس. تمام، دول بس يعني. فدول ما عدتش بصراحة، كان كل هم ان انا اخلصهم، الحمد لله خلصتهم. ف مش عارفه كام ساعه. الناس اللي بتقول ان انا مراكمه كتير، انا فعلا مراكمه كتير قوي. بحاول الم، كل ما اجي بلم بتحصل حاجات غريبه عجيبه. ده اولا. دي طبعا مش شماعه، دي اكبر شماعه بس مش شماعه بس اللي هو انا عايزه بس مش قادره. يعني انا عايزه الم اللي عليا، ما اخليش حاجه عليا، بس انا فعلا مش قادره. بس بحاول يعني باذن ربنا اخلص كل متراكم قبل عيد رمضان بتاعكم. كل سنه وانتم طيبين. انا فاكره انتوا فكره قلتها لي ان انا اصور تحدي مذاكره 25 ساعه على مثلا 3 ايام او كده. ان شاء الله ده الفيديو الجاي اللي هو هيبقى اصوره مثلا من بكره. اتمنى المدرسين تهمت وتهدى كده ويبطلوا شويه، يبطلوا شويه فعلا. عشان جماعه كل مدرس بينزل محاضرتين في الاسبوع، 3 مواد عندي بينزلوا محاضرتين في الاسبوع. فانا اتخنقت. يعني انا 6 ايام 6 مواد، لو هاخد كل ماده متراكمه عليا فيها اليوم ده بس. الحمد لله انا مش مراكمه رياضه، عشان انا لو مراكمه رياضه كان هيجيلي انهيار عصبي. انا بالنسبه لي الرياضه دي بالمواد كلها. الكيمياء انا قولوا المحاضره الرابعه وهو في السابعه، يعني قولوا فاضلي 3 محاضرات. انا بدات الامتحان بتاعه، طبعا جبت درجه معفنه بس يعني. بس كده، لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك سبسكرايب وكومنت وشير وشعارات. وباي، استنى الفيديو الجاي ان شاء الله بعد يومين.